Yo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في la chaîne تاعي، j'espère que تكونوا كاملين لاباس، كاملين تكونوا bonne santé. مرحبا بكم في la chaîne تاع زين وي HD. هذا طلب كثير على اغنية DZ DROS المتنبي ال vol 2، يعني اللي اعاد يعني نوعا ما اعاد صياغتها على instru جديد. كاملين جو زينو MHD please، زينو MHD please، زينو MHD please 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 DZ DROS. Donc يلا نشوفوا عزي خاوتي، ديروا like، بارطاجيو maximum. خاوتي نقول لكم واحد الحاجه، les réactions هذو اللي نديرهم حتى واحد ما يبوسي فيا باش نديرهم، ولا يقول لي ديرهم وهضر عليا بالمليح ولا هضر عليا بدون، يعني انا تعرفوني كيفاش داير، نخدم واش يبغوا les abonnés تاعي من هذاك العام منذ بداية تاعي. خوتي ما تنساوش ديروا like، بارطاجيو au maximum، اكتيفوا notifications باش يوصلكم جديد القناه. روحوا للانستغرام تاعي aussi، اشتركوا على الانستغرام تاعي، هذا هو الانستغرام تاعي، ابوناو كاملين فيه. يلا نشوفوا اغنية DZ DROS المتنبي vol 2. الحرية للويب المغربي، free Moroccan web. Oui، الحرية لابد تكون على الويب يعني كامل، ماشي غير في المغرب. المتنبي 2019 بالحروف الاصلية العربية. شوف يعني ال artwork، شوف Don Bigg راه مرسوم في الشاشيه تاعو، يعني في كيما يقولوا الطاقية. بوس الخاتم، ركعت بوس الخاتم، رجعت اللوح سكات على روابا وموس خاتم، خاتم بوس خالتك ميلودة حب عارف غندرك صبر معايا مقاقد ما فات سميتك مات غير شهادة الوفاة. بغيت نفهم واحد الحاجة برك، شفتو Don Bigg خرج chanson فيها clash ومرسوم فيها يعني اعاده نشر الممنوع يعني نوعا ما، parce que يقصد DZ DROS ما تعاودش تكتب les mêmes paroles ودير نوعا ما نفس الاغنية على style واحد اخر. ولكن DZ DROS il est très intelligent. علاش؟ Parce que le clash هذا تاع المتنبي يبقى clash ما عندوش مده صلاحية محدودة، يعني لخص فيها كاع les clashs تاع Don Bigg، donc ما عندوش واش يزيد لك، راه دار لك، ولا بغى يزيد لك يزيد لك في بالك متنبي version طويلة عليه، يكمل 8 دقائق و30 ثانية ويزيد فيها يوصل على 10 دقائق بالك، mais باش يعاود منه وجديد يعني ça sert à rien. Donc هذا هو ال message اللي فيزاه DZ DROS على حسب ما اعتقد. هادشي ماشي ديال يوتيوب، ماشي ديال جوجل AdSense، هادشي ماشي الراديو مومو خليكم بعاد حسن، هادشي غيخلي شي وحدين بيضاتهم فاكسين اللي هروني مالهم ساردين حيدهم من حلاق من جوجل عامزين. كتفكرني ب l'ex ديالي بجوج كريتو حيت كلت الحلوة ومن عجبها لي بغيت. صراحة هذه punchline شغل عندي شحال ما سمعتش هاد la chanson من نهار اللي درنا réaction الاولى كاع راكم شافين، كي عاود سمعتهم تفكرت هذيك l'époque اللي كانت نايضه ب les clashs في الراب المغربي. Donc عاودت تحيات نوعا ما في هذه المرحلة من العام، يعني في بداية السنة 2020 بدات ب des clashs de ouf صراحة. نجي نقول لك شكرا، انا نقول لك شكرا على ودنيك واسمع مزيان. حرق دين مو هذا الراب اللي ردهم كي الهريبات عمر شي جوج كان ليا نبي فيك غاب تراكسيون ساعة بنادم بغا اكسيون ديرو بوجه لا ناسيون ماذا فاك قول لي muchas gracias قوج ما قاد العزغ. صراحة DZ DROS savage، يعني savage savage de ouf، savage في مستوى ما تقدرش تصوره يعني. ها شي توني ديال باجيو في اليوفي. عباكم واش ندير، عباكم واش ندير، نحي هذا ونبرونشي ال baffle، نسمع la chanson بال baffle parce que اللي باغي ندخلوها ب les basses تاع la chanson. OK هكا c'est mieux، بلا ال baffle بلا ال casque ب les baffles c'est mieux. قلبك غادي تسوفي flow old school وكتبتو بالخط الكوفي. اسمحوا لي برك نغلق الباب باش ما نديرش الصداع على مولين الدار، بالخف برك دقيقة 1 minute 1 minute يا حبيبي هكا احسن. انا غير معايا مقاقد ما فات وفات شي فيا بحال شي هريبه هزت رجليها وما خليتش ليها يا بعض ما كنتيش سبيريتي génération ديال الحاسة شيرك جات وبلوت حنا على دوباسه Savage de ouf صراحة DZ DROS. كيفاش نقولوا شغل tellement les chansons تاعو ديما يبقاو مغرافين في la mémoire تاعك، و les punchlines تاعو trop sauvages يعني trop sauvages، تبقى تشتاق له. DZ DROS اشتقنا لك يا اخي، اشتقنا لك من عند زينو MHD. انا نقول لك بلي اشتقت لك في الساحة الفنية bro. الخير ضربنا عليك 70 دوره انت طالع بلاصتي باقي كنتسنى اخوك كيحل عليك شحال هادي بدا نحف عليك الله يخلف على نفالي دا واعر مكشوف. اها ودوك النكافات اللي كتجمعهم عليك ديك حمامات اللي حنا عارفين شكون عليك خليهم شي نسيو ما جيتش. انا راه يهضر واحد الامور يعني تخص Don Bigg يعني. هادشي في الموت انا واعر اللي كيهضر كنجي نحيد الامور قنوات نبقى نحرد في الموت الزوال وركع. قيسة. Flow ديالي مشيت جبتو من دارفور جيبسة. Flow ديالي تقديتي من الكارفور إيشا. غير ما بقى تسناك زعما لاش motherfucker. شوفك مع مسيطر باش تطلع تضرب شي الحيسة. جاك من الموت واخا كاع ما سميتي عيسى، ونهار يعطيوك الفيزا جيت سالي كبي بيسا. Yo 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 yo، بعثتك من الموت واخا انا كاع ماشي عيسى، نهار يعطوك الفيزا اجي نساليك في ايبيزا، يعني سالك في بيزا. يعني ديزدروس ما يسكنش في المغرب على حسب معلوماتي، يعني اللي كسبتها منكم نتوما les abonnés تاع زينو MHD. Donc هذه دعوه رسمية لديزيدروس من طرف ديزيدروس لدومبيك. ساليش مرة بشحال هادي هادشي حيت انا الشيطان اللي غنتصاصبو حدايا. خليتينا كاملين ما كصاحبيش طرالي طلعتي وسام بنتي كترابي تتراك. اي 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 اي، هذه نقطة يهضروا عليها بزاف، ونقطة بزاف هضرتوا عليها تاع الوسام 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 الوسام. و كيفاش نقول لكم الوسام هذا normalement على حسب المعلومات اللي عطيتهم لي نتوما، يقول هذاك l'artiste يولي يخلص منه، يعني تولي يتخلص من هذاك الوسام. و donc c'est ça qui a poussé les rappeurs ولا les artistes اللي داو الوسام يجبدوا على الساحة الفنية. وديزيدروس هو بدوره قال له بلي انا بلا وسام راني جابد على الراب، يعني راني داير هذا الشيء اللي راني كاتبو juste الشياطه ديال الاوراق، يعني juste زيادة هكاك. Donc vous voyez la différence شوية، راكم فاهمين شوية la différence. ديزيدروس savage، دومبيك plus officiel، راك شايف زعما officiel من الناحية السياسية. Donc نتوما ديروا la différence وحدكم، وين راهو فن الشارع، وين راهو ال rappeur savage. مع كل احتراماتي اللي both of rappers، يعني اللي كيلر rappers، يعني ديزي ولا دومبيك، ما عندي حتى شي شخصي contre هم. Fuck تا حد ما بقى مسالي لاخراك اطلاق، كنا عارفين طار عليك الفراق. Ouais bang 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 bang. واش شي حد مونطا هذاك الفيديو، ولكن هذيك je pense غادي تكون غير مرتي اللي عارف انا واش انا ولا ماشي انا، حيت انا مصدر اكثر. فاش كنسمع عليكم داكشي بحال الخرا كيجيني تحبي بربتيني، عمر ما شفت شي label تا واحد ما فيه مسيني، عمري شفت الريك فيا نهار كطلع كيطفي وكشرب باك كيسيفلي. يا بابي عندك المشكل واخا ضو قليل فيما درتي في البانو كتشوف هادشي بحال والو يسميوني بيدرو. بيدرو. ساهل كنت معاك باقي saison. قال لك مورا هادشي غادي يسموني pédo، نحسو pédophile. علاش؟ Parce que دومبيك في المنظور تاع ديزيدروس. في الاس ديال ال carrière غدا نخرج معاكم ملاك بحال دانيال، هادشي بحال ما عندهاش دراع بحال البواسير. شحال نهار شدو تموت عليا عارف واخا تضل تسبني، كتموت عليا عارفك واخا تضل تسبني. هذه ماشي غير ديزيدروس لازم يقولها، parce que كاين بزاف ناس par exemple تصيب ناس des haters تاع هذاك ال rappeur، par exemple des haters تاع ديزيدروس، هما يسمعوا كاع الغنى تاعهم من ماتيو، يسمعوا ديزيدروس قبل ما يرقدوا، يسمعوا ديزيدروس كي ينوضوا، يسمعوا ديزيدروس كي يكونوا يترينيو، يسمعوا ديزيدروس كي يكونوا مع صحاباتهم، كي يكونوا مع احبابهم. ومن بعد يجي يروح يكتب له في commentaire ديزيدروس انت ما كاش كاع ديزيدروس، يكتب له يعني غادي commentaire négatif، mais هو في الصح يمعطي ديزيدروس، يموت على ديزيدروس. او قال له كتموت عليا عارفك واخا تضل تسبني، وراه قاصد به دومبيك ولا قاصد به ال haters تاع ديزيدروس، صح؟ و c'est vrai tu as raison ديزيدروس. كتبين لي حاقد عليا انت كتحبني. 97 كنتي فارغة ديال المسلم 2011 كتمصني كتبك انا علي كنجي غير فاك تتزوجتي غير باش تبات سترينغ. انا وجه الصحبة لا باغي تبرهج مرحبا، كدوي على مرتي وانت مرتك اللي تجي في الكناري كنسيليبري لا في 40 عام باقي كتبان لينا غبي. وفي هاد الجلسة اسمح لي ساعات القاضي غنجبد من فمو القاضي. جيت بيا جينا نشرب جماعة قهوة شوف يعني خسر له كاع ال carrière تاعو بشحال 7 دقائق، ومن بعد فتاني قال لهم كنت غير شارب معاك القهوة ما دير في قلبك والو، زعما كنت غير نضحك معاك. جيت نقدم راسي معاك المتنبي 2019 هادي وصافي متزبي. الى دومبيك اعاده احياء هذا ال clash، يعني امر ايجابي في الوقت الحالي، لان الراب المغربي نوعا ما طراوش فيه بيفات كبار في هذه المرحلة. عاود رجع دومبيك وديزيدروس احدث الضجة نوعا ما. خاوتي خواتاتي راني لبيت لكم طلب تاعكم، donc لبوا طلب تاعي كاملين، صوروا اجمل مقطع من هاد la réaction اللي شفتوها وديروها story تاعكم. المهم قلت لكم صوروا اجمل مقطع من هذه la réaction، ديروها في ستوريات تاعكم، صوره طاقوني طاقو زينو MHD في الانستغرام، كاملين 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 كاع، تبغيني ولا ما تبغينيش روحوا ديروها خاوتي خواتاتي، ديروا like بارطاجيو. متنبي قص صراحة عبر القارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.